جبنا لكم اليوم les Fiat Doblò خاوتنا، هذا zéro compteur ماشي 100,000. بسم الله ما شاء الله. اصبر اصبر نديركم بالابيض خير. خاوتنا كما قلقونا اول البارح l'équipe nationale، اليوم نفرح خاوتي باذن الله. خاوتنا عطاونا فيه 316، السومه 320، اللي يحب يجي يديه مرحبا بيه. وسومة la maison هذه هي، مرحبا بكم خاوتنا. هذه هي السومه، ما تلقاش في الاحلام خويا العزيز. ثاني اللي يحب ال gris كاين ال gris، مرحبا بكم. هاوليك من داخل الباب العزيز، السلعة double feu. هذا ال gris بسم الله ما شاء الله. هاي السلعة باب العزيز، carte grise خاوتنا، الابيض 19 rabattable. بسم الله ما شاء الله، 180 كيلومتر. اصبر نصور لكم l'arrière تاعو خاوتنا. بسم الله ما شاء الله، اموراتو منظم من كلش باب العزيز. تهنيتو. بسم الله ما شاء الله، مرحبا بكم خاوتنا. الحاضر والماضي اليوم في فيديو واحد. بسم الله ما شاء الله. قولي خيروك تدي هذا ولا تدي هذا؟ انا ندي البيناف خاوتي. بسم الله ما شاء الله. عند شاهين fourgon auto سطيف ما تلقى غير نظيف بابا العزيز. خاوتنا Fiat Doblò carte grise zéro compteur، وهذاك الابيض ماشي 3000 خاوتنا. بسم الله ما شاء الله. ال gris راكم موصيني عليه بزاف خاوتنا، راني جبت لكم اليوم حبه zéro compteur خاوتنا. بسم الله ما شاء الله. هاي بابا العزيز، يلا zéro خاوتنا. بسم الله ما شاء الله. زيد فوق هذاك carte grise، امورك الكل واضحة. dédicace الناس قلمه. هذا ال Doblò الابيض بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. زيد صورك ال P9 خاوتنا. ال P9 ناضت عليها ضجه كبيرة. بسم الله ما شاء الله خاوتنا، ماشية 74,000 دوك، كي طلبت لكم كانت ماشية 72,000، دوك راه 74,000. بسم الله ما شاء الله. ثاني سلعه double في خويا العزيز. هاي بسم الله ما شاء الله، بالكاتالوج كلش première. العزاز الغاليين، هذا ماشي 42,000 واللي من وراه ماشي 24,000. خويا اعكسها ودي اللي يعجبك خويا، ما شاء الله تبارك الله. سلعه كارطون خويا، ادي وكونك متهني كالعادة. اشري هنا وقلب لهي خويا. عن fourgon auto سطيف يجيب لكم غير قلب الحبة، ما شاء الله تبارك الله. اللب اللب هذاك هو تلقاه هنا خويا. منا تبدا الحضارة تاع ال fourgon من fourgon auto سطيف وروح خويا، ما شاء الله ليك خويا الاناقة. نقول لك سلعه double في double في خويا، تجي تلقى نقطة ولا كذا ولا كذا، ما تبيعنا ما تشارينا اخي العزيز. واللي ضالين تقسيوني على الطابلو هكذا شارين الوانيب هذو، كان كي ندير contact اخاوتي يشعلوا الوانب. هذه هي، خلينا من المفتاح هذاك، المفتاح تاع les plaques de frein. بدل ال plaque تاع ال frein و démarrer خويا وطرح. تحب الدور، تحب تحوس، تحب تخدم، اللي جاتك في راسك ديرها خويا، ما شاء الله تبارك الله ليك هذا خويا. والمشي خويا مش حتى ريال دولار خويا، ما شاء الله تبارك الله ليك خويا الاناقة. double في، نقول لك double في double في صح صح، ما شاء الله ليك خويا. هذه هي خاوتي. اليوم ما كان لا promotion لا والو، سامحونا برك. اليوم برعاية السيركال جامبير 2012 zéro compteur، ما شاء الله تبارك الله ليك les détails، تتفرج وتتمتع ما شاء الله ليك اناقة spécial صح صح، على بالي spécial. جامبير 2012 3 panneaux ماشي 5000 ولا zéro compteur كما تحب تقول قول. les pneus الرابعة محطوطين جدد Continental ليك l'intérieur ما شاء الله تبارك الله. 5717 ما شاء الله. على بالي هذه السلعة عندك وقت تحوس عليها وما لقيتهاش. اليوم عند fourgon auto ستيف يحضرها لك ما شاء الله. كشغل راك شاري من la maison خويا، انعميه كشغل راك شاري في 2012، ماكش شاري في 2023. ما شاء الله ليك ليك من داخل مش مغلف، جديد، شغلك شاري zéro compteur خويا. ليك même اللي يجي راه نعطيوه يحلي باش يولي، يعني طريق complet وتتبنج بها تستمتع خويا، تجي تحلي وتروح خويا، ما شاء الله تبارك الله. المقر دائرة عين المن سطيف، ومرحبا بكم خاوتنا. اشري هنا وقلب لهيه وما تحيرش روحك خلاص، ما شاء الله تبارك الله. جبت لكم خاوتي اليوم Iveco C15 مجمول من كلش، فيه البراد، فيه الكاروات à poteaux، ال peinture ما فيهش، رواندو في حاله جيده، الصالو في حاله جيده. خاوتي fourgon ما شاء الله تبارك الله، ربح صافي خاوتي، ربح صافي. هذا اللي يعرف له خاوتي ربح صافي ما شاء الله تبارك الله. ديك المشيه، ديك البراد، مجمول من كلش، مجمول من كلش، فيه les antibrouillards، فيه كلش ما شاء الله تبارك الله. ليك la tôle تاعو، les freins ما فيهش. اللي يقول لي خاوتي هذا راه ماشي، هذا راه مش ماشي، هذا راه مش ماشي. ال Iveco راه يمشي 700 الف وما يقولش اي راسي. هذا يشوفوا نسيبك يقول لك دوك نسرجيو ونسوقوا للصحراء ندخلوا الدراهم. ما شاء الله تبارك الله. فيه البراد ثاني، même في الصيف ما تنضرش، طول اضرب البراد، البراد تاعو كي نقول لك ثلاجه ثلاجه ما شاء الله تبارك الله. جبنا لكم اليوم Touran l'année 2017، couleur bleu nacré، بسم الله ما شاء الله. يجي فيها موتور 190 chevaux، 2 لتر. هذه finition R-Line خاوتنا، ماشية 195 الف، بس تقول ماشية 50 الف. بابا العزيز ليك les détails ما شاء الله، première ما عند مولاها، بسم الله ما شاء الله. les jantes للربعه triangle، بسم الله ما شاء الله. ليك finition R-Line، mains libres، بسم الله ما شاء الله. ليك ال siège تاعها gravé R-Line، بسم الله ما شاء الله. les touches volant، 195 الف، بسم الله ما شاء الله. هذيك الساعة boîte auto DSG، toit panoramique ouvrant، بسم الله ما شاء الله. هذه تفرح بها نسابك خاوتنا، نسابك والامي ثاني ما ننساوهاش. بسم الله ما شاء الله، سيارة عائلية يجي فيها 7 places خاوتنا. ليك بسم الله ما شاء الله. ال malle نتاعها قفله خاوتنا ثاني، بسم الله ما شاء الله. Couleur بسم الله ما شاء الله، مش ابيض خاوتنا، تجي واحد style هكا. ال malle électrique، بسم الله ما شاء الله. ديك زوج بلايص، ال boule d'attelage.